قصيدة رقصة الألم للشاعر المغربي نور الدين بن رحمة من ديوانه لوحات بلون الحرف. تاهت حتى الجنون، رقصت حتى انتهت، ولما انتهت غاصت في المتون، ترنحت صبحا، ارتشفت قدحا، غنت وجعا، تشردت بين حروفه لتصرخ في وجه الصدود: كم يلزمك من الشعر لتكوني أنت؟ كم يلزمك من المطر لتزهري في كفك وردة شاخت من النداء: يا أنت يا هناك يا أقحوان الوادي، أنسجي خيوط الأمل، أسطورة أنت قبل الآن، فاقرعي الأجراس. أريد شيئا وإن كان كذبا، أريد كل شيء منك غير الموت. على سرير صمتك فليكون الإبحار إليك، ولتكن عيون نخاسك بعيدة عنك، لا ترقب الشمس، فهناك تحت الجبل من ينحت الصخر ليرسم لك البسمة نغمة رغم عناء اللحظة، حرقة العظماء من صمت الحكماء، من يعلق الجرس؟